تخيل تصحى في يوم من النوم وتكتشف إنك وحيد في أعماق المحيط داخل فقاعة هواء صغيرة. الظلام في كل مكان والبرد قارس، وكل نفس بتاخده أشبه بالمعجزة. هاي مش قصة خيالية ولا فيلم سينمائي، وإنما قصة حقيقية من أغرب قصص النجاة بالعالم. 3 أيام كاملة تحت المي، بلا ضوء وبلا أمل، بس بإيمان وإصرار وغريزة بقاء خارقة. معركة بين الحياة والموت خاضها رجل بسيط اسمه هاريسون أوكيني، طباخ على متن سفينة نيجيرية. رحلة بدت عادية، بحر هادي وكل شيء طبيعي، لكن بلحظة انقلب كل شيء رأساً على عقب. أنا إيمان، وهاي قناة قصة، وهالقصة حتخليك تعيد التفكير بمعنى النجاة الحقيقي والأمل. وقبل ما نبدأ اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى توصلكم أغرب القصص والنظريات في العالم. في شهر مايو سنة 2013، وعلى بعد حوالي 22 كيلومتر من سواحل نيجيريا، 3 سفن سحب كانت ترافق ناقلة نفط عملاقة في خليج غينيا. وكان الشاب النيجيري هاريسون أوكيني عمره 29 سنة، بيشتغل طباخ لطاقم مكون من 12 شخص على متن واحدة من هالسفن اللي كان اسمها جاسكونفور. وبسبب خطورة المنطقة وانتشار القراصنة هناك، كان كل أفراد الطاقم يغلقوا أبواب غرفهم من الداخل بإحكام كل ليلة قبل النوم. أما هاريسون وبحكم عمله فكان هو أول شخص بيستيقظ بالسفينة حتى يجهز الإفطار لزملائه. وبهداك اليوم صحي هاريسون الساعة 4 الفجر تقريباً كعادته، وقبل ما يتوجه على المطبخ ليباشر عمله دخل الحمام. الجو كان طبيعي، البحر هادي، وجميع زملائه نايمين في غرفهم، وما كان في أي تنبيه أو تحذير من عاصفة أو انقلاب جوي. وبثواني قليلة موجة عملاقة من النوع القاتل اللي بيظهر فجأة بدون أي تنبؤ ضربت السفينة بقوة هائلة. وبطبيعة الحال ما قدرت جاسكونفور تصمد، وانقلبت بالكامل وغرقت حتى استقرت على عمق 30 متر في قاع المحيط الأطلسي. وبهالوقت ما كان هاريسون مدرك بالضبط شو اللي بيصير. كان بيسمع أصوات صراخ وارتطامات قوية، وكل شي حواليه بيتحرك بسرعة، لكنه سرعان ما أدرك الحقيقة المروعة. السفينة غرقت واستقرت في القاع، والحمام اللي كان فيه انقلب تماماً، وبدأت مياه البحر تملأ المكان. المي بلشت تغمر المكان بسرعة، والضغط كان بيزيد، وكل صوت صار أقرب لصوت الموت نفسه. هاريسون كان يحاول يتمسك بأي إشي حواليه، مغسلة، حيط، قطعة حديد، أي إشي يثبته. المي كانت باردة بشكل مؤلم، وهو ما كان لابس غير شورت خفيف، وهاد زاد من شعوره بالألم. الظلام كان حالك، وقاع المحيط مظلم بشكل مخيف. فبشكل غريزي رفع راسه لفوق ولاحظ في زاوية الحمام منطقة مو واصلها مي، شكلت مثل فقاعة هواء صغيرة. ركض باتجاهها بكل قوته، وفعلاً قدر يرفع راسه ويتنفس. بدأ يسمع أصوات السفينة وهي بتئن كأنها مخلوق وبيحتضر. أصوات صراخ زملائه اختفت تماماً، وما ضل غير صوت حركة الكائنات البحرية اللي حواليه، ومن ضمنها أسماك القرش. مرت الساعات الأولى كأنها دهر. الظلام، البرد، الخوف، الجوع، يعني حرفياً كل أنواع الرعب اجتمعت. وفجأة سمع أصوات فرقة إنقاذ كانت تبحث عن أي ناجي داخل السفينة، لكنهم للأسف ما لاحظوا وجوده ورجعوا للسطح. دب اليأس في قلب هاريسون، وصار يفكر إنه مسألة موته هي مسألة وقت فقط، يا إما اختناق أو وليمة لسمك القرش، أو حينفجر من شدة الضغط والرعب. بعد حوالي 24 ساعة بدأ الإعياء يسيطر عليه، ودرجة حرارته بلشت تنخفض تدريجياً، وجسمه اتجمد من البرد. هاريسون
كان حافظ السفينة بكل تفاصيلها، وقرر بعد كل هاد يترك الحمام ويتوجه لقمرة القيادة غرفة الكابتن في محاولة يائسة منه للبحث عن أي معدات تساعده على الخروج من السفينة. هاريسون حاول يجمع أكبر قدر من الهواء في صدره، كتم نفسه وبلش يتحرك بسرعة اتجاه غرفة الكابتن. الظلام الدامي حواليه صعب عليه المهمة، وكل خطوة كانت محفوفة بالخطر، خصوصاً مع صوت الكائنات البحرية اللي كانت بتحاول تدخل السفينة لتتناول جثث زملائه. مع كل حركة قلبه كان ينبض بسرعة، وكل نفس كان لازم يحافظ عليه علشان يضل عايش. ومع كل هالإرادة وصل بصعوبة لغرفة الكابتن، ومن حسن حظه لقى هناك فقاعة هواء مشابهة للي موجودة في الحمام مكنته يرفع راسه ويتنفس. وظلت هالفقاعة ملاذه المؤقت وسط الظلام والبرد والضغط القاسي. ولحسن حظه كمان مرة أثناء بحثه عن المعدات لقى علبة كولا، فتحها على طول وشرب جزء كبير منها ليعوض جزء بسيط من عطشه، خصوصاً إنه كان منهار من الجوع والعطش. هاللحظة كانت نفس جديد من الأمل رغم كل الرعب اللي حواليه. هاريسون كمل اليوم الثالث وهو عالق في قاع المحيط. اليأس سيطر عليه بالكامل، وتقريباً صار شبه مستسلم. فجأة سمع أصوات غريبة حواليه. بالبداية فكرها أصوات أسماك القرش، بس بعد شوي لاحظ ضوء خفيف بيلمع وبيختفي في الظلام. ولما ركز أكثر سمع صوت طرق معدني على جسم السفينة، وعرف فوراً إنه هاي فرقة إنقاذ. بالمناسبة هالفرقة ما كانت فرقة البحث عن الناجين، بل كانت فرقة تانية مختصة باستخراج الجثث لدفنها. وما كان أحد يتوقع أصلاً وجود شخص حي داخل السفينة بعد مرور أكثر من 72 ساعة. غطس بسرعة اتجاه مصدر الضوء، بس الضوء اختفى مرة تانية، فاضطر يرجع على الحمام حتى يتنفس ويستجمع نفسه. بعد شوي شاف الضوء مرة تانية، وبسرعة قدر يشوف الغواصين اللي معاهم كاميرات متصلة بقارب الإنقاذ فوق بالسفينة بيراقبوا كل شيء بالبث الحي والمباشر. وحرفياً لحظة الإنقاذ كانت مصورة على البث الحي. What's that? Okay. That's horrible. All right, you found one, yeah? He's alive. He's alive. Okay, keep him there. في اللحظة الحاسمة مسك هاريسون إيد الغواص، وانصدم الغواص إنه في شخص لسه عايش. كانت لحظة صدمة وفرح بنفس الوقت، والنجاة صارت شيء واقعي بعد ما كانت حلم بالنسبة إله. وبحذر شديد تم إخراجه من داخل السفينة، لكن ما نقلوه مباشرة للسطح، وإنما حطوه داخل كبسولة لمعادلة الضغط. والكبسولة كان فيها أكل وشرب، وهالصور حقيقية من داخل الكبسولة. وبعد ما استقر الضغط وتأكدوا إنه كل شيء تمام، تم نقل هاريسون للسطح ومن ثم للمشفى ليبدأ رحلة التعافي من تجربة صعبة جداً. هاريسون خرج من المحيط حي، ومع كل لحظة ألم عاشها صار عنده قصة حياة جديدة. نجاته كانت معجزة، بس كمان درس كبير. الإيمان، الصبر والإرادة ممكن تخلي الإنسان يصمد حتى في أصعب الظروف. بعد هالتجربة هاريسون قرر ما يرجع للسفن مرة تانية، وصار كل يوم يقدر الحياة أكتر ويعرف قيمتها الحقيقية. هيك بنكون وصلنا لنهاية قصتنا. إذا عجبتكم القصة وحابين تشوفوا قصص أكتر، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، وخليكم معنا بكل جديد، لأنه كل قصة فيها درس وكل لحظة فيها مغامرة لا تنسى.